بدأ يطلع الفراولة. مو أنا الفراولة، والله قصدي على الفراولة عن جد. المهم من يومين كنت قاعد هيك صافن وعم فكر بكيف الأيام بتمر بسرعة، وهيك عم أتذكر لحد ما الماضي جت ببالي هيك حكاية صارت معي أيام المدرسة وحبيت شاركها معكم. فبهالحلقة بإذن الله راح أحكي عن أيامي بالمدرسة بشكل عام، وكيف الوالد مرة قفطني هربان من المدرسة. عم نشتغل على الحديقة الفترة هذه بما أنه الكل قاعد في البيت، بس ما علينا. المهم ندخل بالفيديو. قبل لا نبدأ بالقصة خلونا نرجع شوي لورا. لا مو لهالدرجة، لقدام شوي. أيوة هون تمام. أيام تانية ثانوي حصلت على أول سيارة بتملكها بحياتي. حصلت مثل ما بقول فزت فيها باليانصيب، الوالد اشترى لي إياها. والله ما بنساها، هوندا أكورد زيتي، فيها ذكريات بتجنن. كان أغلب وقتي اللي بقضيه برا البيت فيها بهالسيارة، مع رفقاتي من مكان للتاني. ولأنه كنا نقضي وقت كتير بالسيارة، اتفقنا أنا ورفيقي ما هي واحد من أعز رفقاتي إنه نحاول نستفيد من هالوقت، نستغله بشيء مفيد بما إنه قاعدين بالسيارة يعني. والطريقة اللي طلعت ببالنا إنه نحاول نطلع كم قرش. حكينا مع الناس اللي حولنا، وواحد من إخوانه دلنا على تاجر، عطانا رقم ودقينا له، وشافنا هيك شباب صغار يعني حابين نعمل شيء، حابين نشتغل. فقال له تعالوا عندي على المكتب في مستودع بورجيكم اغراض من الحكي هذا بتحاولوا تبيعوه. عجبتنا كثير الفكره ورحنا لعنده. دخلنا على المستودع، قلنا شوفوا في اغراض كثير عندي، اختاروا اللي بدكم اياه، اي شغله حاولوا تبيعوها، ما بدي منكم غير راس المال. واحنا قاعدين عم نفتش بالمستودع هذا، لقينا قصاصات اظافر، بس شو كان شيء مرتب هيك يعني، باكجينج حلو، ستانلس ستيل ومن الكلام هذا يعني. فعجبتنا كثير الفكره، فاخذنا صندوقين صغار هيك 3 انه نحاول نشوف كيف بدنا نبيعهم. وجتنا فكره انه نبيع بالصيدليات، لانه بشكل عام الصيدليات هي اكثر شيء بتبيع الشغلات بالسعوديه. وبدينا نحضر شو بدنا نقول، انه والله ستانلس ستيل ما بتصدي، الباكجينج حلو، ونعمل عروض خاصه بحيث انه نبين كنا بروفيشنال يعني. وبدينا نروح من صيدليه لصيدليه ومن مكان لمكان، ولمفاجاتنا صرنا نبيع ولدرجه انه صرنا نرجع عند التاجر وناخذ كميات اكبر واكبر. وجت فتره صرنا ناخذ دفاتر رسميه، دفاتر فواتر اسكر دفتر فواتير رسمي، لانه عم نبيع لمؤسسات رسميه. استمرينا على هالموضوع لمده سنه كامله، من حاره لحاره ومن صيدليه صيدليه، حرفيا ما خلينا حاره بجده الا دخلنا عليها، ما خلينا صيدليه الا دخلنا عليها. هيك لحتى اجت نهاية السنة، وبعدها بفترة ما هي بسافر مشان يلتحق بالجامعة. وانا هون بديت اترخى كتير، لانه بطل معي شخص بالسيارة طول الوقت عم اضحك ونروح مع بعض ونرجع سوا يحمسني ومن الكلام هذا. وبنفس الوقت بطل يجي اماكن ببالي اني اشتغل عليها، فشوي شوي دايت داون وبطلت يعني اشتغل بهالموضوع هذا. لحتى اجى يوم من الايام كانت الوالده موصتني على كم غرض، فكان في هيك محل منتجات سوريه فاتح بزاويه قريب من بيتنا، مريت عليه اخذت لي الاغراض ورجعت. ما اكذب عليكم، انا ماني من الجيل القديم اللي بيميز بطعم بالفرق الطعم الهائل بين والله مثلا زيت زيتون اصلي ومن الكلام هذا، لا للاسف. ولكن الاهل الاغراض اللي جبتهم عجبتهم كتير انه ما شاء الله زيت زيتون عن جد اصلي، من وين جايبه، الدبس رمان كتير طيب، الزعتر. فهون على طول اجت ببالي فكره انه ليش ما برجع وببيع المنتجات هذه السوريه الاصليه للناس او المطاعم. وهون رحت حكيت مع صاحب المحل وقلت له انا هيك ناوي اعمل، وقال لي خلاص ما عندك مشكله. وبديت مر على المطاعم وبديت اعمل نفس السايكل تبع القصاصات الاظافر، ولكن هذه مره منتجات سوريه. ومع الوقت صرنا انا وصاحب المحل رفقات كتير. اسمه علي، اقعد عنده بالمحل وقت طويل، واصلا اجى كمان زارني هون ببريطانيا كذا مره. عاد هاد كله كان مقدمه مشان تتفهموا اللي عملته. بهالمرحله انا صرت ثالث ثانوي، وكل رفقاتي جامعات، وعم اشتغل على اليمين واليسار هيك على الخفيف، وحاسس حالي كتير كبير على الجامعة. فكان هيك بيني بين نفسي قناعة، طول ما أنا درجاتي هيك عالية وممتازة ما في داعي أروح على المدرسة، أنا كبير وعندي شغلات هيك أهم إني أعملها. يعني هذا كان تفكيري هذاك الوقت، وبديت أفقع من المدرسة. لا مو هيك، كنت اتيكيت، كنت في الصبح البس توبي، حط الشنطة.
اطلع من البيت، اخذ اخواني وصلهم على المدرسة، مر على مدرستي، اخذ اصحابي ونروح لشي مكان. شوف الوقاحة، كنت تروح قدام باب المدرسة بس مشان ركب رفقاتي بروح. المهم كان اغلب وقتي اقضيه يا اشتغل على المنتجات، يا اتعلم انجليزي، اني كنت ناوي اروح على بريطانيا، يا بمقهى نت عم نلعب اونلاين جيمنج ومن الكلام. وصرت اهرب اكثر واكثر. وطبعا لا تفهمني غلط، كنت لسه انه والله ادرس، واذا عندي اي شيء مهم بالمدرسه كويزات او من الكلام هذا احضر له وروح اختبر، وكانت درجاتي عاليه. وهالشيء هذا ما ساعدني، اني حسيت نفسي اني انا درجاتي عاليه من دون ما عم روح، يعني بالعربي ما في داعي كثير اروح. واخذت الموضوع حلاوه. ومرت الايام هيك لحتى اجى يوم داخل قاعد بالمدرسه، باول حصه بيجي الوكيل بدق الباب بيناديني، بيقول لي تعال جيب شنطتك معك. بروح لعنده غير شوفي، بيقول لي اترك شنطتك هون، انت مفصول فصل كامل من المدرسه لحتى تجيب ابوك على المدرسه لانك عم تغيب كثير. طبعا انا رجعت على البيت يا فيني خوف، اقسم بالله بتتخيلوا، خوف وربشه وحاله وماني عارفان شو اقول لاهلي. طبعا مستحيل اقول لهم والله العظيم لا اقلب خروف العيد، بس بنفس الوقت اخر سنه بالمدرسه، وتخيل والله ما اخذ شهاده ولا شيء، والله العظيم وقتها عن جد خروف العيد. هلا هذيك صارت هيك خروف عيد كان شكل، وهذا شكل ثاني. ضليت سارح اليوم كلياته ماني عارفان شو اسوي. هيك حتى اجت ببالي خطه. تذكرت علي صاحبي شكله كبير بالعمر وهيك، اتصلت عليه قلت له يا علي اسمع، بكره بدي مرك الساعه 6 الصبح تروح معي على المدرسه. هيك صار معي. قال لي يا ابن الحلال والله رح ننكمش. قلت له ما عليك، عندي خطه انا ما عندي غيرك، هلا يرحم ابوك لا تفشلني، تعال معي انت اخر شو بدي اقول لك حل عندي. قال لي خلاص بس على مسؤوليتك تبع مسؤوليتي. قال لي خلاص تعال بكره. ما كذبت خبر، تاني يوم صحيت الصباح، لبست ثيابي كالعاده، وصلت اخواني على المدرسه، رحت مريت عليه ركبته معي وانطلقنا على المدرسه. اول ما دخلنا على المدرسه على طول انه عرفوا انه مو والدي، فقالوا لي لا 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 بدك تجيب ابوك، ما بيمشي الحال غير بالوالد. فقلت لهم يا ولاد الحلال الوالد مسافر وعم يشتغل بالمدينه ولازم ارجع على المدرسه، عندي دراسه وعندي تعليم بدي الحق عليه. ما بيمشي الحال. وجبت لكم خالي، ولانه بالسعوديه اسم الام الى حد ما عيب من الكلام هذا، فما بيعرفوا اسم امي والعائله. هالشيء هذا كان ادفانتج كبير طبعا بكل الخطه. قعدنا قدامه المدير وعملنا لكم تمثيليه، اقسم بالله لو عادل امام شافها كان شغلنا عنده. وفرحان قوي. هو يضربني محاضره اللي هيك سوت لنا وشنا ابوك مسافر وش بعرفني وانا عامل انه اسف، والمدير هيك مبسوط من الموضوع كلياته، انه هيك عم يطلع فيني انه قلت لك راح اجيبك يا واطي يا كلب عم تهرب. ما والله المهم اخذ منه صورة عن الهوية ووقع على تعهد انه اتعهد انه احمد ما عاد يغيب من الكلام هذا، وهو راح على بيته وانا رجعت كملت المدرسة طبيعي وضحك، والحمد لله خلصنا من اكبر قصة بحياتي. ويا دوب عدت فترة صغيرة وتيتي مثل ما رحتي مثل ما جيتي، رجعت اهرب مرة ثانية. ولانه صرت يعني بهذاك الوقت كبير الى حد ما ثالث ثانوي، فكان الولد ما يزور مدرستي، خصوصا انه دوامه كان بنفس وقت دوامي ودرجاتي كانت دائما عاليه، فما اعطيته سبب انه يجي يزور المدرسه. ولا سبحان الله من عند الله، اجى يوم من الايام قرر هيك من لا مكان يمر ويجي يزورني بالمدرسه. ودخل حبيب القلب يسال عن ابنه احمد. دخل على المدرسه وسال الوكيل انه كيف دراسته وكيف وضعه بالمدرسه من الحكي هذا. قال له والله درجاته منيحه ما اسمه شيء، بس انه ما بيحضر ابنك. ليش ما بيحضر يعني بشكل عام كتير؟ قال له كيف ما بيحضر؟ بالعكس ابني غياباته قليله جدا جدا يعني. قال والله يا ابن الحلال بيحضر، حتى اليوم ما موجود ابنك. كيف مو موجود؟ انا شايف الصبح بعيني لابس الشنطه والثوب وقدام عيني راح على المدرسه. قال والله العظيم موجود بالمدرسه. طبعا هلا انا ماني موجود قدامه مشان يعصب علي، فطلعت شوي لحد ما بحارته فيهم انه كيف ما بتخبروا الاهل انه لانه هن جابوا له كشف الغيابات، شوف ابنك ما حضر اليوم الفلاني ما حضر اليوم الفلاني. فالبابا هون انه كيف ما بتخبروا اهله، احنا اهله ما بتكون له ابني ما عم يجي على المدرسه، ما بتخبروا الاهل. فقالوا له لك خبرناه واجا خاله وقع على تعهد. قال له مين خاله؟ قال والله خاله علي اجا. لك ما عنده خال اسمه علي. هلا كل هالقصه صايره وانا بعرف اتي قاعدين ما عندي فكره شو صاير بالدنيا. مثل كل يوم عادي برجع بمر باخذ اخواتي من المدرسه وبرجع على هالبيت بالسنتايه والتوف والامور كلها زي العسل. برجع وبلاقي الوالد قاعد بصدر الغرفه. غريب لانه بالعاده بابا بيرجع بعدي من المدرسه، بس غريب جاي اليوم بكير.
ما أخذ بالي ولا 1%. دخلت على جوا وسألني البابا كيف كانت المدرسة اليوم؟ كويسة، ماشي بشير الحمد لله. سألني شو أخذته اليوم؟ استغربت إنه كل هالأسئلة هيك وجاي بكير غريبة، بس إنه كمان والله أخذنا رياضيات، فيزياء، كيمياء يعني ونصوص ومن الحكي هذا. حلو، شو أخذته برياضيات اليوم؟ سألني هالسؤال بهيك شوية عصبية، وأول ما داخل على البيت وجاي بكير الوالد وعم يسألني فعرفت الموضوع هيك بلحظة، اجتني فهمت القصة كلياتها وعرفت إني طبعا أنا هون سكتت، ما عادش بدي أقول له، ما أحكي ولا كلمة. وهو يرجع يسألني شو أخذته بالرياضيات اليوم؟ فأنا هلا أنا بعرف إنك أنت بتعرف إني أنا بعرف إنه كلنا بنعرف. نروح على المرحلة اللي بعدها يا حبيب قلبي، نروح على المرحلة اللي بعدها. بس لا والله، شو أخذته بالمدرسة بالرياضيات اليوم؟ وكل مرة يعيد السؤال ويعلى الصوت شوي، وأنا آخذ وضعية جوال الصامت. ما شو بدي أحكي يعني، شو بدي أقول، خلاص يعني هربان المدرسة. الماما رقدت إنه في شو القصة، طلعي تربايتك أصلا. مدري ليش كل أب لما أولاده يجيبوا العيد بيتبرر من الترباية. فراحت الماما والبابا يرجع يعيد بالسؤال شو أخذت برياضيات اليوم، وكل ما عاد وكل ما عصب أكتر، وأنا ماني عارفان شو أحكي. وما بنساها والله، بيجي ببالي إنه متمني إنه يضربني البابا يفش خلقه يعني، لأنه مو بس معصب هيك، فيه له قهرة من جوا شايفة أنا ومستحي من حالي، بس ما خلاص يعني هذا الموقف اللي أنا فيه حاليا. وبشكل عام بابا بذاك العمر ما كان يضربني بالمره، مو دائما. انا معي حزام اسود بالحركه هي تبعت الدفاع عن النفس، ما له غير تسوي هيك. بس انه خلال اخر يمكن 2-3 سنين ما خلص انه صار كبير ورجال وما مدري عليه. بس والله ما كذبني خبر، يا دوب ما مرت 3 ثواني وتحقق امنيتي. بتعرفوا يوم تكون عم تحكي على الجوال وانت عم تحكي مع شخص وما تكتشف انه الجوال سكر بخلقتك الا بعد ما تسمع صوت توت، تكتشف بعدين انه سكر الخط بوشي. هذا اللي صار معي. كنت عم اطلع هون فجأة صرت هنيك وسامع صوت توت. يا اكلت لكم كف، بيسوى عمري. فللاسف وقف هون ما كمل. وعم اقول للاسف لانه عن جد كان مقهور مني. هيك اعطاني محاضرة تبعيت اللي انه اذا ما بدك تدرس ترى الحين عم نتعب كرمالك، انت عم تضحك اصلا غير على نفسك، وكل كلمه قالها صح. وهيك حسسني عن جد اني انا خنت الثقه اللي اعطاني اياها. وما حكى معي اسبوعين كامله قسما بالله ما بنساها يعني. اصعب اسبوعين مروا علي، انك حاسس انه مو انه والله ما عم يحكي معك، انه والله لا عن جد مقهور مني. فضليت اسبوعين عم حاول راضيه، وانه والله العظيم يا بابا مشان انجلش ومشان هيك. والله اسبوعين حتى الحمد لله مشي الحال وسامحني ورضي علي. بس والله ما بنساها قسما بالله، عن جد كانت هيك يعني صعبه. هيك تحس انه على ابوك. لا يا اولاد والله يخليكم مدرسة أحسن لكم. قبل ما أختم هالفيديو حابب أوصل رسالة لأهل صاحبي براء. ترى قسما بالله كان يهرب معي، والله العظيم إنه كان كل ما هربت أنا يهرب معي. أنتم ما قفطوه، بس إنه هذه هيك هدية مني لكم. إذا شفتوا الفيديو، ما بعرف الأغلب براء أرسلوا الفيديو. إذا وصلت لهالنقطة من الفيديو فشكرا كثير على المتابعة. بتمنى لا تنساني من اللايك والشير والسبسكرايب. بتمنى كثير يكون عجبكم الفيديو، وإن شاء الله جايكم بأشياء أحلى وأحلى. حكيت شوي عن موضوع البزنس ببداية الفيديو، مو بزنس إني اشتغلت وما اشتغلت وهيك. في إن شاء الله سلسلة حتيجي قريبا بدي أحكي فيها عن الشغل أونلاين والبزنس أونلاين حاليا، خاصة بالأيام اللي عم نمر فيها اللي أغلب الناس تركوا وظائفهم، والشباب اللي عمري يعني قاعدين ما بيعرفوا يعملوا. ففي أفكار كثير حلوة حابب هيك بس إني وريها للناس، فإن شاء الله تعجبكم. وبيس.